جواها عايش ازاي، همومه ايه، احلامه ايه، في حين انه في لحظه بتفرق في حياه انسان اخر. تعالوا رحله كده، الاء جويش عامله رحله وعملت حركه لطيفه، خلونا نشوفها عملتها ازاي ونرجع لكم تاني. الثانية تفرق في عملهم، فتأخيرهم لأي سبب كان لن يوقف دقات الساعة، لكنه قد يعرض دقات قلب المريض للتوقف إلى الأبد. حكاية من آلاف القصص يرويها لنا طاقم المسعفين بسيارة الإسعاف عن لحظات شاقة من أيام عملهم. الدقائق الأولى في يومهم تخصص لفحص السيارة ميكانيكياً وفحص الأجهزة وصلاحية الأدوية، قبل أن تصبح سيارة الإسعاف في أتم الاستعداد لتلقي البلاغ. تبدأ الإشارة 1797 توجيه لي. عنده وصولنا للبلاغ بنبدأ نشرح له الوضع إيه اللي في البلاغ. هل إحنا محتاجين سيارات تدعيم للحادثة؟ هل هو في مصابين أكتر من العدد اللي إحنا كنا متوقعينه؟ سيارة الإسعاف جاهزة كأنها غرفة رعاية مركزة متنقلة. الشيل من الأرض للعربية ده بحساب، ولكن أنا لما أقرر إن أنا أشيله من على الأرض إذا أنا عملت له كل المطلوب مني كإسعاف مبدئي على الأرض. ببدأ أنا أتعامل مع المصابين، بفحص المصابين كلهم، حالات اخطر فبسيطه فبتعامل مع الحالات كلها. الخطير الاول بتعامل معاه، اركب له كبيره، اشوف له مجرى التنفس، اشوف الحاجات الاساسيه. المسعف رجل المهام الصعبة، وسرينة الإسعاف صرخة احتجاج ضد الألم وضد الموت، شريطة أن يفسح لها الجميع الطريق حتى تصل قبل فوات الأوان. ما حدش بقى يحترم سيارة الإسعاف دلوقتي، الكل عاوز يعدي. أنا المفروض أوصل للبلاغ في حدود 7 دقايق أو 10 دقايق بالكتير، أو لو أنا اتأخرت يعني يبقى 10 دقايق، إنما في الزحمة ديت ولا نص ساعة ولا ساعة إلا ربع عشان أوصل للبلاغ. لما بنكون طالعين لمصاب أو طالعين لحادثة أو لو حالة إسعافية في البيت، والله مش بنبقى طالعين نهرج. الناس ما بتساعدناش في موقع الحادث، لأن كل واحد بيتدخل في اللي ملوش فيه. يعني يجي واحد يلا هيلا بيلا عاوز يشيل ويرمي في العربية. وكان لسيارة الإسعاف وجود خاص في غالبية الأحداث التي مرت بها مصر بدءاً من ثورة 25 من يناير، وهو ما عرضها لاتهامات كثيرة. كان في بعض القلة فاهمة غلط إن احنا بننقل أسلحة وإن احنا بنتعاون مع الشرطة. احنا ما بنتعاونش مع أي حد غير شغلنا بس، احنا بنتعاون مع المصاب. كل شارع يعدي عليك لازم تفتشك، وما وقفتش تتفتش تتضرب يكسروا لك العربية. وعندما تكون صرخات الألم ومشاهد الدماء ولحظات الاحتضار روتين عمل يومي، عندها يكون لا وقت للمشاعر. الإنسان بين حياة وموت، مش هتقدر تتفرج عليه وهو بيموت قدامك في الشارع. ولكن بنتظاهر قدام الناس أو قدام المصاب بإن احنا أقوياء زيادة عن اللزوم. 1 2 3 اتصل بالرقم ده في أي وقت تحتاجه. ربما استعمل الكثيرون هذا الرقم لإنقاذ حياة، ولكن قد يحدث أحياناً ألا يجيء الرد، فيتأخر الإنقاذ أو تضييع الحياة. وقد تصادف أن وقعت حادثة أمامنا في أثناء عودتنا من التصوير، وحاولنا طلب مرفق الإسعاف لكن أحداً لم يرد علينا، لولا اتصالنا بطاقم الإسعاف الذي ساعدنا في إعداد هذا التقرير. آلاء جويش، ممكن. شكرا يا آلاء. تقرير جميل. ناس كتير بتشتغل واحنا ما بنحسش بيها. اكتر حاجة مؤلمة في الاحساس ده، ولو كل واحد فكر راكب عربية وتخيل ان هو المصاب، ان هو اللي حصلت له ازمة ومحتاج مسعف يوصله في اقل وقت ممكن، بينزف ابنه، اخوه، بنته، مش هيقف في الشارع ومش هنقفل على عربيات الاسعاف.
لو كل شرطي مرور عارف انه لما يسمع سرينه من على بعد لازم يبقى في حاره ومساحه لسياره الاسعاف، لان كل دقيقه ممكن تنقذ حياه بني ادم. لكن احنا للاسف ما بناخدش بالنا الا لما نبقى في المصيبه ونقول بلد ما حدش فيها بيفكر في حد. لما تجيلك انت، لكن طول ما انت بعيد عنك بتبقى راكب ومطنش، وبعدين تشوف الناس تشوف عربيه اسعاف فتروح جاريه وراها، وكل بتسابق عشان يمشي وراها ياخد الطريق.